بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، أنا أذكر في هذا اللقاء أن عيسى عليه السلام في الإسلام، عيسى في الإسلام. أبوليوان كينا يروغ بابدو تنكيستي وانتي وليد بنو وأي نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام. نبي الله عيسى نكما بيكمو معجزة ربي كيناتي. ربين كينا خلقه الله من بلا أب، هذا كفر أبا ملي إسا أومي، لكن إسا در اللي أمو آدمين أبا في هذا ملي أومي. نبي الله عيسى أمو هذا كفر أبا ملي أومي. كان في اعتقاني إسلام نبي الله عيسى كيست هو عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. رب قرآن كيست ويتدبتو نبي الله عيسى إرى أكجر أكما إنو جلقبا يرو دبته قال إني عبد الله أكنجر قال إني عبد الله جلقبا وني دبته نبي الله عيسى إني عبد الله جتشو كان دبته أني قبرت ربي تجتشا دبته جلقبا وني نبي الله عيسى أفانساتي به أني قبرت ربي تي ربي نقرتي رسولا نقول جتشو اللي دبته. كناف أكم ربي كين نجده إني قبرت ربي تي أكسم إرقما ربي تي أكسم اللي أمو كلمة ربي كينا ألقاها إلى مريم قرأ قرتي مريمت دربي إني أجر لالتي جتشا أكا قرتي نصاران جتو ثالث ثلاثة متي علم ربي تي متي كنافو إني ربي متي هو عبد الله ورسوله. نعم أكما ربي نجد يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. نعم فآمنوا بالله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا إنما الله إله واحد. أكنا جل ربي إسانا موكجلا ربين تكو سدنيتي ثالث ثلاثة جلانين، لكن ربين آيات الرب بوسي يور الكتابة أكنا جلنا. نبي الله عيسى أكسين جتا سنيمتي عبد الله ورسوله قبر الشيساتي إرقما إساتي نبي إساتي كلمته ألقاها إلى مريم ملي أكسين جتا سنيمتي ربين إنما هو إله واحد. ربنا قرتي إلهي توكي ملي شريكا قبو. نعم شريكا قبو ربي توكي جتشو آيات سورة نساء كيسة ربين رقاسي سجتشا. كناف عيسان نبي الله عيسان كتابا أسندرا كيست كتابا أسندرا كيست اللي دبة ميجرا أكما قرتي قرآن كيست دبتمي كتابا دراني كيست اللي دبتمي جرا. قرآن كيست بكي دقدميشان ذكر في القرآن الكريم في 25 موضعا بكي دقدميشان دبتمي جرا
بينما ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في 4 مواضيع. مكان نبي محمد جتشون أم بكا فريتي يودبتمو مكان نبي الله عيسى جتشون أم بكا دقدمي شنتي دبتمي جرا. كناف قرتي ياني إسلاما ياني كينا عيسى كيستي مالي هو عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه جتشون مالي ورّا قرتي أكا نصاران جتسن المربي يوكان أمو سديسو ربي يوكان أمو إنمان ربي برد برسني ورّجل أنسوني خطأ عقيدة ورّا أهل السنة والجماعة أكسم عقيدا نما إسلامته نبي الله عيسى نبي أكسم رسول كلمة الله ألقاها إلى مريم خلق من دون أب أبا ملي هذا الرّا ما مريم البتول مريم أغرتي كلتي تبديت كندلجين الربين إسأومي كسان إسابك دوت قرآن كيستي دبة مجرى جت كناف وانت أغرتي وليادة تشيسو أسر بربان نبي الله عيسى أكا أغرتي إني قبرت ربي تهي أكا إرقما ربي تهي أكا أمو إني ربي ننتهين أكا إني كسم الله سديسو ربي الله انتهين أكني علم ربي الله انتهين مركني سورة إن شاء الله وأن قرتي إسلام الرائق جمو وأنت نور الرائق جمو والرب قرآن كيستي دبته والنبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث كيستي دبتن كان رجاسي سورة ملء وان هنجر أكيدا هنجر وانا قرتي أكلمتو يهم ملء هاسهون إن برباچسو كناف ورّا قرتي حق أرجع حق تهو بيكي irratti deemee irra jiraatee irra du'ee irra kaafamu rabbiin nu haa taasisu waan nagartee waliin amnu tana وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله